رحلة إلى البحر. كان يا ما كان في هذا الزمان عائلة سعيدة، بابا وماما عبد العزيز وفيصل. عبد العزيز وفيصل يطيعان والديهما، فقرر بابا أن يكافئهما ويأخذهما في رحلة إلى البحر الجميل والنظيف لكي يسبحا. وعندما وصلوا إلى البحر تفاجأوا بمنظر البحر. شاطئ البحر كان متسخا وغير نظيفا. قال عبد العزيز: لماذا البحر متسخ؟ قال بابا: جاءت عائلة بالأمس، سبحت وأكلت واستمتعت بوقتها، ثم تركت كل هذه المخالفات. بكى فيصل وقال: لا نستطيع أن نسبح اليوم. قالت ماما: بل نستطيع إن نظفنا المكان سويا، لأن المكان مليء بالمخالفات يجتمع فيها الذباب والجراثيم ويسبب الأمراض. بدأت العائلة السعيدة بتنظيف المكان ورمي المخالفات في حاوية النفايات. أوه إيه، يا لها من قذارات في كل مكان، متى سننتهي؟ وبعد أن أصبح البحر نظيفا استطاعوا السباحة واللعب والاستمتاع بوقتهم. قبل أن يرجعوا إلى البيت قال عبد العزيز: عندي فكرة، سوف أضع لوحة عند البحر تقول: النظافة من الإيمان. وبعد هذا اليوم أصبح البحر نظيفا وجميلا.